السلام عليكم، هو السي مصطفى، كي داير؟ بخير عليك؟ كلشي مزيان؟ امورك مزيانه؟ كلشي هو هذاك؟ ما عرفتش واش تعقل عليه ولا لا. المهم ما قالك داك نضحك خير هذاك الشغل ديال الفيسبوك. ما جاتني ديك الدعوه، فهمتيني، وما عرفتش شنو غادي ندير دابا. وهذا غير واحد من بزاف ديال الناس اللي خدمنا لهم وجاتهم الدعوه، لانهم خدموا بالطريقة اللي كنخدموا بها حنايا. وهادو سكرينات اللي كيجيو يوميا للناس وكيتفعل لهم الارباح عن طريق الدعوه، لان فيسبوك مورا التحديث الاخير خاصك ضروري تخدم بالطريقة اللي باغي هو، وحتى كيشوف عندك التفاعل وكيشوف الصفحة انها ما فيها لا مخالفات لا حتى حاجة، عاد كيصيفط لك الدعوه. هذه هي الطريقة باش كنخدموا حنا وباش خدامين هاد الاخوان وجاتهم الدعوه. حتى انت الا بغيتي تراجع la page ديالك وتخدم بالطريقة الصحيحة وتجيك الدعوه، مرحبا، سواء عندك صفحة ولا حساب بالوضع الاحترافي. اما الناس اللي ما فيها ما تخدم، راه كاين صفحات اللي هي جاهزة للاعداد، يعني غتشد الصفحة غتولي انت هو المالك ديالها بال business manager ديالك، يعني فيسبوك ال profile ديالك هو اللي يتحكم فيها، وغيداروا العوائد عليك انت وعلى سميتك وبداك ال profile ديالك، يعني واجدة للاعداد مباشرة، غتدخل المعلومات ديالك وها انت كتربح منها عادي. وهادو حتى هما حنا اللي خدمنا معاهم وكيوصلوا la page حتى كتجي هاد الدعوة وكيبيعوها، وهكا الناس خدامه على راسها. الا بغيتي تستافد حتى نتايا مرحبا، تواصل معنا على الواتساب، راه غادي نخدموا معاك بالطريقة اللي هي صحيحه كما خدمنا مع هاد الناس هادو. والسلام عليكم.